سامعين طول. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يا معبود رحمتك يا رب يا مواعد الداعين بالاستجابة لك نبتدي يا ربنا وانت قرب وانت الذي ما خاب عبد الإجابة. فلسكت البيبان عن كل مذنب ما سكها من يطلب الخير بابه. رضاك يا معبود غاية ومطلب للي يفكر في خطاه وصوابه. يا ربي إني طالبك لا تخيب من عودة يمك الدرهم ركابه. عنده من الأعمال سالب وموجب ومن اقترافه للخطا وارتكابه. عينه على خده تصب العبر صب قلبه من الذكرى يزيد التهابه. المعصية نارا على القلب تشتب في وجه راعيها تشوف الكآبة. ترى السلامة في هذا الوقت مكسب للي عن الغلطة يدقق حسابه. ذكر الإله اللي له القلب يطرب وذكر الرسول اللي عزيز جنابه. خيرة عباد الله معدن ومنسب خلق عظيم وقوة عزم وصلابة. وجود من النسناس بالخير لهب في السلم ولا في نهار الحرابة. برسالته بلغ وحذر ورغب غيث مثل غيث المطر من سحابة. ما كان لا يقرأ ولا كان يكتب يوم الخبر من عالي الشان جابه. صدق به الصديق ما يوم كذب ولا صار عنده رد فعل وغرابة. تحمل التعذيب والشتم والسب لأن إنه أصبح قدوتي اكتدابه. وأبو لهب تبت يدينه وتب آيات نقراها بمحكم كتابه. أسلافنا حمزة وجعفر ومصعب واللي على راسه عصب العصابة. أبو دجانة في المعارك اليطب كل عرف فعله وكل درابه. تهون نفسي واندهش واتعجب إذا ذكرت المصطفى والصحابة. مفروض تعلو همتي وتحزب حيث السفر يحتاج عزم وحزابة. اليوم متى نسهون الهون العب والعمر كله وقفة وانقلابة. يلي تبى نهج الشريعة تأدب بأخلاق من جاب الرسالة ودابة. الدين لو كانت فروعه تشعب الأصل واحد والمسائل تشابه. واحذر من الجهل الخطير المركب اللي يجي راعيه يسحب ثيابه ويخرج وراس المال صفر مكعب لو طب البيت العتيق وسعابه. واللي معه للعلم مثلكم وشرواكم أسأل الله الذي لا إله إلا هو الثبات لي ولكم أجمعين على دين الحق وعلى ذكر الإله الذي لا إله إلا هو. واللي مع أهل العلم يجلس ويتعب أجره على الله في ذهابه ويابه. ممن هل الأسلاف ينهل ويشرب ما يقبل إلا اللي عذي شرابه. حتى طلع سمح طليق مهذب كل لأجل العلم الشريعة يهابه. والعلم مع راعيه سيف مهذب والسيف تعرف سلته من صابه. أسأل الله الذي لا إله إلا هو في هذا اليوم الفضيل وفي هذا الشهر الكريم أن يقبل منا منكم صالح الأعمال. وأسأل الله الذي لا إله إلا هو أن ينفع بها القائل والمستمع. سلامة الكل والجميع. يلا خير سعدي.